يا هلا يا هلا بكل متابعيني، ان شاء الله الكل بخير. ادري غايبة عنكم هواي وما انزل لكم مقاطع فيديو، بس انا جاي اجمع الفيديوهات القديمة وانزل لكم اياها بفيديو واحد. اذا عجبكم هذا الفيديو هاي الوصفات خلونا لايك ومشاركة حتى الكل يستفاد. نبدي بالصلاة على محمد وعلى آل محمد. اول فيديو انه طريقة عمل الدولمة أنا منزلتها أكثر من مرة بقناتي. فأنا ابتديت بأول فيديو بالدولمة اللي هو الغداء، فسويت الدولمة البصراوية الحامض حلو. طبعا احنا أهل البصرة نسويها مرات يعني تصدف نسويها مالحة حامضة، بس أكثر شي نحبها حامض حلو. هالمرة بورق العنب، جبت كمية من الورق العنب. طبعا هذا الفيديو قديم، صار له تقريبا شهرين أول ما نزل ورق العنب. فاحنا اذا نسوي الدولمة حامض حلو فقط ما نخلي وياها خضار، بصل وورق عنب او وشوية فلفل بارد. وعندي هذا الفلفل البارد الالوان يكون هيك يعني كلش طيب. يعني ما نخلي خضروات باذنجان او حج احمد او اي شيء يعني بوتيتا، لا فقط يعني يا اما سلق وبصل يا اما ورق عنب. وهذا الورق عنب جبت كمية هواية، قسم فرزته وقسم سويته اليوم دولمة. طبعا يوم دولمتنا بالضلوع، حمست شوية الضلوع يعني هيك حمرتها وخليتها بقاع الجدر اول ما احشي البصل. انا ودي ياخذ هاي اللجعة الحلوة ويصير هيك حلو لاجع. هنا نلف ورق العنب. طبعا انا لازم اخليه شوي ماي حار على مود يذبل، بس انا هنا يعني بعدين خليت له ماي حار. طبعا لازم ضروري نلفه من الجهة الخشنة، نخلي الحشو على مود تصير هيك الدولماية تلمع وحلوة ويكون ملمسها حلو. فهنا هاي لفيت اول وحدة وراح اكمل الجدر كله. اول طبقة بصل وبعدين الورق العنب والفلفل البارد هم خليت لي اثنين، يعني ما كثرت، وطماطية وحدة هيك كشكل. وهنا خليتها على الطباخ شوية يعني تحمس وتروح هاي ريحة الخضرة. يلا نضيف لها الصلصة مالتها، هي ماي ودبس الرمان. طبعا انا خليتها فترة يعني كلش هواي، فد 4 ساعات. يعني ورق العنب ياخذ هواي مدة على مود يصير هيك لين وحلو. يعني ورقة العنب تاكلينها هي حتى يعني ما تذبينها، تصير كلش حلوة. خلوا النار على نار هادئة جدا. انا خليتها على الهيتر وخليتها يعني فد 4 ساعات 5 ساعات. وهذا الفيديو الثاني سويت الكباب الدجاج. هنا تقريبا عندي نص كيلو من الصدر الدجاج او اكثر من نص كيلو. عندي هنا هذا قشر الليمون المجفف. طبعا دائما انا اجفف قشر الليمون حتى اذا ما يكون عندي فريش عندي مجفف. وهنا ربع كيلو من اللية ضروري ويا الكباب اللية، ينطي طعم كلش طيب. وهنا عندي شوية كرفس وشوية بصل، يعني قد حبة بصل. وعندي فلفل البارد اي يعني اي لون. عندي انا هنا هذا الاحمر. هنا نترمض هاي الماكينة مالتنا، نحط المواد كلها. طبعا كباب الدجاج ما يحتاج لأي بهارات تخلونه أو أي شي تخلونه، لا صمون ولا بوتيتا، هو بس دجاج وليه. وهاي الإضافات على حسب رغبتكم. أنا خليت شوية كرفس أو معدنوس وشوية فلفل بارد، ينطي طعم كلش طيب. وعندي هنا هذا ثوم مجفف. هم مرات أنا أجفف ثوم هيجي للهمبرجر، هسه للكباب الدجاج، للكفتة، ينطي طعم كلش طيب. وهنا هذا كمل عندي. طبعا ثرمته مرتين وجهين على مود يصير حلو وناعم. شوفوا هسه راح اثرمه مرتين الثانية على مود يصير طيب. طبعا هنا انا اريد افرز. هنا اخذت يعني هاي الكمية كلش كافية علينا، والباقي راح افرزه وراح اسوي منه حشوة الكبة. طبعا هنا نخليه بالصينية او تقدرون تشيشونه بهاي الشيش مالت الكباب وتشونه على المنقلة او تشونه بالفرن. انا هنا اسوي الطريقة الاسهل شي، نفرده بالعجينة يعني العفو نفرده بالتبسي مالتنا. وهذا الباقي خليته بالكيس وراح اضمه بالفريز. وهنا شوفوا افرده بهالشكل، يكون طبقة لا ثخينة ولا خفيفة. وهنا بالسكينة نحدده مثل الشيش العادي، يعني مثل اي شيش، بدل ما احنا نسوي بدينا واحد واحد هيجي وتعبنا. لا افرديه بالصينية وحدديه بالسكينة مثل الشيش الكباب بالضبط. وهاي طريقة نفس طريقة اللحم. طبعا لا تنسون الملح والفلفل الأسود وجوزة الطيب شوية.
لا تخلونه لا سمون ولا بهارات، هو هذا الكباب الشوي الصحيح يعني. وهنا شوفوا حددته، وهنا رشيت شوية عليه زيت هيك يعني يصير ما يصير ناشف. وطبعا شويته بالفرن او بالخبازة، انا دائما يعني اشويه بالخبازة. وهنا طبعا ما تحملت المنظر، اكلت من عنده، طعمه كلش طيب. ونقدمه ويا البصل الشوي ويا الطماطة ويا الخضرة، الريحان، الكرفس والسماق والليمون. طبعا هنا ما كان عندي ليمون، وهش وطعمه كلش طيب. طبعا الحشوة اللي ضميت من عندها، اخذت قسم من عندها وسويتها حشوة للكبة. هالمرة يد اسوي كبة بالحشوة مالت الدجاج، يعني كلش عجبني. هنا ثرمت راس بصل ناعم، خليت ورا غار، ونفسه هو الكباب، لان ما بي لا صمون ولا اي شي، نفسه هو هذا. عجينة الكباب حمستها لحد ما تغير لونها، طبعا بسرعة يستوي. وخليت لها بهارات الكبة، فلفل اسود وشوية يعني مطيبات، واخر شي كرفس وكشمش. وهذا الحشوة عندها عندي هاي الحشوة ضمتها ثاني يوم، لان تعبت بصراحة. ثاني يوم سويت عجينة مال التمن، اللي هي حشوة اللي هي عجينة التمن، سبق ومنزلتها هم من بقناتي يعني يعني عجينة التمن. وهنا شوفوا سويت لي قسم من عندها بالدجاج وقسم من عندها باللحم. طبعا انا دائما احمس لحم للكبة، للبيتزا، يعني الحشوات، واضمها بالفريز. متى ما اريد اسوي الكبة، مثلا كبة برغل، كبة تمن، يكون عندي جاهز. شوفوا هنا لان خلصت حشوة الدجاج، باقي سويته بحشوة اللحم ونفرزه. طبعا انا هاي فرزتها قبل العيد هيجي، لان تعرفون عيد وخطار وهاي، افرزهن واضمهن بالفريز همين باكياس النايلون. يمتى ما اريد نجي نقلي. يعني سويت لي كمية كبيرة، بس انا الكبب مسويتهن كبار مو صغار. وهنا فترة الحلا سويت كيك البركانية. هنا خلطت لي بيضتين خفقتهن مع 3/4 الكوب الشكر. وهنا طبعا رشة الملح، وملعقة من الخل الأبيض، ضرب بيكنج باودر، ضرب فانيلا، ونص كوب من الزيت، كوبين كوب ونص من الطحين، ونص كوب من الكاكاو البودر. طبعا راح اكتب المقادير في صندوق الوصف. وهنا عندي الصوص مال الشوكولاتة اللي هي الصوص البركاني. خليت فنجان من الشكر، فنجان من الحليب البودر، فنجان من الكاكاو البودر، وفنجان من الزيت، وخلطتهم خفقتهم، وفنجان من الماي الحار. وهنا خلطتهم بأي بالهاند بلندر أو بخلاط طماطة هاي نخلط بيها طماطة. وخليت كاكاو نساتل، فدي 3 نساتل. أنا كنت أستخدم كاكاو البلوك من كنت أشتغل بالكيك. هنا ما كان عندي كاكاو بلوك، فعادي هاي النساتل اللي بدون نستل، يعني بدون بسكت، تخلونها ويا الصوص. وعلبة قيمر وشوية قهوة نسكافيه. وهذا يكون عندنا الصلصة، وهم راح اكتبه بصندوق الوصف. وهذا يكون قوامه ثخين وحلو كلش طيب. هذا الصوص دائما اعتمدوه بوصفاتكم بالكيك البركاني. اللي يفتح مشروع، اللي يحب الكيك البركاني وما يقدر يشتري، هذا الصوص احلى صوص. وهنا هاي كيكتنا بعد ما استوت طلعتها من الفرن. طبعا انا من كنت اشتغل بالكيك كانت عندي حشوات مثل التوفي، حشوة الكندر، حشوة النوتيلا، فكنت اول ما تطلع من الفرن اخلي حشوات بالكيس الحلواني واثقبها. شوفوا هاي اثقبها بالعود. هنا شفتها يعني مستوية، اسوي هيك ثقوب واخلي بيها الحشوة. هنا ما عندي انا حشوة، فجبت هاي النستلة، امهات هاي نستلة ام الكاكاو ام الربع. وهي حارة، شوفوا هاي سويتها يعني بعدني ما قلبتها. قبل لا اقلبها اخلي هيك اقطع النستلة واخليها داخل الكيكة، راح تذوب داخل الكيكة ويصير طعمها هيك من قطعها، يعني يصير داخلها كاكاو كلش طيب. واذا عندكم هاي الحشوات اللي قلت لكم عليها خلوها. هنا شوفوا، لا تشوفون هيك منظرها مزرف ومو حلو. هسه راح نقلبها. هذا الكاكاو يعني هاي الزرف راح تصير كلها جوا، وهم انا اثقبها على مود يدخل بيها صوص الكاكاو. شوفوا هنا خليتها شوية تدفى، وعندنا صلصتنا دافية وحلوة وباردة. يلا نخليها على الكيكة. هنا شفتها كلش حارة، وطبعا كيكة اسفنجية وطعمها كلش طيب.
عندنا هذا الصوص مالتنا راح نخليه على الكيكة. شوفوا هنا هذا الصلصة مالتنا كلش ثخينة وحلوة، يعني طعمها كأنها نوتيلا والله، بعد أطيب من النوتيلا. شوفوا هنا هاي صلصتنا كانت كلش يعني ثخينة، إذا تقدرون تخففونها عادي، بس هي لازم هيك تكون الحشوة. هنا ما عندي لا كاكاو تشيبس ولا عندي أي حشوات، فهنا خليت كاكاو بودرة بهذا الملخل، وصار هذا شكلها الطيب والحلو، شكلها حلو بدون أي إضافات، ويا هاي الكيكة البركانية اللي يكون طعمها حلو. الصوص مليان، يعني الكيكة هيك بنتقطعينها مليانة صوص. وهاي قطعنا الكيكة طبعا من قد ما يعني طرية واسفنجية هيك يعني تذوب بالسكينة، تتفتت بالسكينة من قد ما طيبة وحلوة. شوفوا هنا قطعت لكم هاي القطعة مالت الكيك، يعني السكينة بوحدها هيك يعني بوحدها تنزل. شوفوا شلون طرية تفلشت عندي أنا هنا وهي حارة قطعتها. شوفوا احنا ليش نقطع وهي حارة على مود الصلصة لا تجمد عندي. شوفوا هنا، شوفوا الصوص شلون طيب وحلو. طبعا نفس الكيكة سويتها، بس جبت حشوة الكندر والكاكاو تشيبس نفس الشي، كلها نفس الشي ونفس الحشوة ونفس الصوص. بس شوفوا هنا شكلها عمل اكو حشوات وهيك هاي الشغلات. شوفوا من نقطعها طبعا مثل ما قلت لكم انا اخلي الحشوة بكيس حلواني واخليها داخل الكيكة. شوفوا هاي الحشوة حشوة الكندر، هاي عنده للمطيبات يبيعونها تقريبا الربع ب6000. وإن شاء الله سويت حشوات وراح أنزلها لكم مرة الثانية، بس أريد من عندكم لايك ومتابعة حتى استمر وأنزل مقاطع فيديو للكيك. عندي هواي وصفات للكيك السادة وللكيك الكاكاو. يا رب يكون هذا الفيديو نال إعجابكم وكنت خفيف الظل عليكم، وألف ألف عافية للي راح يجرب هاي الوصفات اللي قدمتها لكم، وشكرا لكم.